ارتفاعه على الاقل 30 ل 40 سم فوق المكان اللي هقص منه. التاخير في التربيه بيديك شجره قويه هتسبق المربي بدري، بمعنى ان انا لما اسيب النبات يكبر زي الوضع اللي قدامنا دوت وابدا اقص، خروج النموات اللي هتطلع من المكان الاصل تبقى قويه وتبقى سريعه لان الجذر اشتغل. لكن نقول لسه مزروع واقصه، ممكن اخد نموات هزيله او رفيعه ما ينفعش ديت ان انا اربي عليها شغل التربيه بعد كده، او ممكن تطلع قصيره. فلما اجي اربي الثلاث تفريعات اللي انا بربيهم على 20 25 سم ممكن الاقي الدور مش طالع غير 10 12 سم، فاضطر ان انا اربي دورين فوق بعض وده ياخرني في التربيه. بعد الشتله ما توصل للوضع اللي قدامنا، احنا ملاحظين الشتله اللي قدامنا دي طلع فرعين. هنبص هنا دي قصه بتتقص من فوق الحلقه، تمام؟ طيب النبات لو طالع على ساق واحده يبقى القص بالطريقه اللي قدامنا دي. طب نفترض ان هو مش طالع فرع واحد، طالع زي الصوره دي كده فرعين. لو الفرعين في نفس القوه ونفس الارتفاع ونفس السمك هربي الاثنين واشيل اي حاجه ضعيفه. لو النبات طالع على فرع واحد زي الصوره اللي قبليها هيبقى هي قصه واحده. طيب نفترض ان الفرعين اللي طالعين فيهم واحد قوي وواحد ضعيف، هيشال الضعيف ويتفضل الفرع القوي بس شال بكامل. بعد القصه دي هنشوف المنظر اللي قدامنا، والنقطه دي يعني بيتكلم فيها ناس كتير، موضوع نشتغل تيبنج ولا توبنج، يعني ابص من فوق الحلقه ولا من تحت الحلقه. الصوره اللي قدامنا دي شكلها مقصوصه فوق الحلقه ومطلعه بقى 5 أو 6 براعي، وانا شايف ان هم كويسين مش بعض. الصوره اللي بعديها عامل لها توبنج، تمام؟ يعني مفيش فرق قوي. طيب هجاوب على سؤال هيتسال لي وهيتقال لي تفضل تيبنج ولا توبنج. شجره المانجا من اول ما تتزرع الى ما شاء الله تحتاج الاثنين، مفيش شجره ينفع يتعمل لها توبنج على طول ولا تيبنج على طول، لازم الاثنين مع بعض على حسب ظروف الشجره. يعني التربيه الناجحه في المانجا في اي صنف مانجا لازم تستخدم الطريقتين، هتقص من فوق الحلقه وتقص من تحت الحلقه، تختلف على حسب الميعاد اللي بتقص فيه او الغرض اللي انت عايز تقص منه. نبص تاني على الصورتين، دي اسمها تيبنج، تيبنج يعني بقص من فوق الحلقه. دي توبنج. ماشي، انا هخلص هخلص بسرعه الكلمتين وبعد كده هنفتح اي حد عنده سؤال او نقاش، لان ممكن المحاضره تخلص وما تلحقش كل الوصف بعد اذنك. النقطه اللي بعديها دعوه المانجا بعد سنه من الزراعه. الصنف اللي قدامنا ده صنف اسمه ياسمينة. الثمار اللي موجوده فيه طبعا العود صغير، ارتفاع العود ارتفاعه حوالي 90 سم او متر، حوالي متر. يفضل اي صنف مانجا بالذات الاصناف الاجنبيه اللي هظهر في اول سنه تنزيل كله يتشال، ويفضل ان هو يكون بعد العقد. طبعا الصور دي انا مصورها الثمار كبرت، الصور دي كانت يمكن في اخر 5 أو 6 اخر 5. يفضل ان مجرد الحبايه ما توصل في حجم حبايه السلة يتم ازاله الازهار. لو شلنا الزهر قبل ما يقعد بالنسبه للشجرات الصغيره هيحصل تزهير مره اخرى، بس لما يظهر مره اخرى هيظهر من العود اللي تحت. النبات ما عندوش عود كتير، انا مربي على 80 او مربي على 90، راح مني الدور اللي فوق راح مني الدور اللي تحته، هيبقى في عندي مشكله في التربيه هتبوظ. لذلك انا افضل ان انت تستنى مجرد ما يحصل عقد هرمون التزهير ينسحب من النبات تقدر تقص براحتك. الصوره ديت القص بتاعها متاخر، انا بس جايبها عشان اوضح، لان لو كنت جبت لكم حاجات صغيره جدا مش هفهمها في الصوره. المفروض اول سنه بنشيل الطرح من على الشجر. دي صوره من نفس الصنف في نفس المكان، يعني مجوره تماما للعود اللي انا سبته. هنلاحظ ان في فرق في الحجم، الاثنين مصورين في يوم واحد على فكره. الصوره اللي فاتت ده نبات متعطل معلوش نموات خالص بسبب ان عليه ثمار، ولو ثابت عليه الثمار سيبنا تجربه الثمار دي كملت في الاخر، يعني اللي كملوا منهم حوالي 4 أو 5، الوزن الاجمالي كان 2 كيلو، لكن طبعا العود وقف تماما مفيش اي نموات. العود اللي بعده هو نفس النوع وعلى نفس الصف، مجرد ما الحبايه عقدت وشلناها نلاحظ ان في فرق كبير جدا في الحجم. بعد كده هنتكلم على التدعيم. الشجر اللي قدامنا دوت ركب له سندات. السناده بتركب جنب الجذع بحوالي مسافه لا تقل عن 10 12 سم فيما فوق. في ناس بتركب السناده مباشره جنب الجذع، وده بيسبب تهتك للجذور والسناده تركب. لازم السناده تبعد عن الجذع على الاقل المسافه قطر الكيس او نص قطر الكيس. لو نفترض ان الشتله جايه مزروعه في نص الكيس يبقى انا محتاج على الاقل 10 سم واركب سنادتي بره. الشتلات اللي قدامنا دي اتعمل لها ستيلينج وتوبيك الاثنين مع بعض. الشتلات اللي قدامنا دي عمرها حوالي 1.5 سنة بعد الزراعه. الصنف اللي قدامنا ده نعم.
النظام الثاني بتاع التدعيم طبعا مش بضروري انها تركب سندات. في بعض المزارع بتفضل انها تركب تكعيب على طول، على اساس ان الاصناف الاجنبيه الحمل بتاعها تقيل. يعني في مصر هنا في بعض المزارع وصلت ل 10 و12 و13 طن والاعمار لسه صغيره. بالمناسبه المعدلات دي بالنسبه للسن دوت بالنسبه للشغل بتاع جنوب افريقيا تعتبر تقريبا 90% من الشغل اللي بيعملوه باذن الله. هنشوف صور بعد كده للمصري والمستورد. التكعيبه اللي قدامنا دي زراعه 1.5 140 3. ده صنف بالمر. ده نظام تكعيبه يعني مطبق من حوالي 3 سنين. دي كانت فكره معدله. الفكره منها ان السلك بيتحرك مع الشجر، كل شجر ما بيكبر السلك اللي بيدعم عليه بيتحرك. النظام القديم ده انا كنت عامله في 2002 كانت على شكل حرف 8 وده شكل ثابت. يعني الشجره لما بتكبر محتاج ان انا اعدل في التكعيبه واغير مكان الخشب، ودي كانت عمليه يعني بتعمل لنا مشاكل. الفكره دي غيرناها من 4 سنين ان احنا عملنا نظام جديد في التكعيبات. السلك اللي بربط عليه متحرك. كل شجره هتكبر معايا في كل سنه في الحجم وبتطلع لبره، طرحات موجوده في الطرف، الثمار الثاني في الطرف، فلازم السلك يتحرك معايا في المكان اللي فيه الثمار. التكعيبه اللي قدامنا ديت الفكره بتاعتها زي ما قلنا السلك متحرك، مش محتاج ان انا اغيرها واعمل لها اي تعديل. دي برضه مانجا مزروعه تبع تكعيبه، بتبقى خشبه واحده في النص وعليها سلوك بالعرض بتشيل السلوك اللي هي بتربط عليها الافرع او الثمار. على فكره اغلبيه الصور اللي قدامنا دي كلها المزارع كلها مزروعه 140 في 3 يعني 1000 شتله في الفدان. الشتلات اللي قدامنا دي شغاله على خرطوم واحد، ونلاحظ ان الجذوع ملفوفه بورق. الطريقه دي بنستخدمها في الاراضي اللي فيها حشائش كتير. العامل وهو بيرش دايما مبيدات بتيجي على الجذوع وبتيجي على بعض الاوراق من تحت. الموضوع دوت التغلب عليه بيكون يا اما يعني بيركب غطا للفونيا بتاعت البخاخه، وده طبعا يعني مش شائع في مصر. ولو وصلناه ان هو ياخد باله برضه غالبا ما بيسمعش الكلام. مفيش حل ان انا الف الجذوع بورق مهما نرش المبيد ما يوصلش للجسم. النقطه الثانيه من الورق دوت ان بيمنع اشعه الشمس، لان الدهان مهما كان سواء كان جير او كان بلاستيك ما بيقعدش غير عده شهور بيقع. الورق دوت مجرد بقاله 3 سنين في بعض المزارع راكب زي ما هو ما حصلوش حاجه. الماء اثرت عليه ولا اي حاجه، مجرد ان في مشكله واحده بس هي ان الرباط اللي بيتربط بيه ممكن بيخرم الجذع. فجربنا عده طرق لقينا ان احسن حاجه تربط بيها هو البلاستيك بتاع التطعيم. مرن شويه والى حد ما هو بيدوب بعد فتره بيكون الورقه اتطبقت على الجذع ما بتعملش مشكله، لكن تربيط السلك او الخيط ممكن تفاجئ ان الشجره في عاصفه او في شويه هواء جوه تفاجئ ان الشجره طبقت ورجعت على الارض. لان السلك ممكن يخش جوه تشوف. لا لغايه دول 3 سنين لم يثبت ان هو عمل اي امراض، بالعكس الجذع لما بنفك الورق بنلاقيه ناعم جدا وسمكه تقريبا فيه 50% زياده عن سمك الجذع اللي ما نضفش. دي صوره بتبين الصنف اللي فات دوت ده كان لسه ما كملش سنتين بعد الزراعه. دي الصوره في السنه اللي بعديها لبدايه بشاير. البشاير هنا بيكون للزراعات اللي هي 140 في 3، لو كل عود عليه في حدود 6 7 كيلو بنتكلم في 6 7 طن للفدان كبدايه بشاير. باين في الصوره هنا في الخلفيه الخشب اللي كان بيركب نظام التكعيبات القديمه اللي هو على شكل حرف 8، خشبتين بيقابلوا بعض فوق ويبقى عليها 3 ادوار من السلك. بالمناسبه السلك والتكعيبه مش كل فرع ومش كل ثمره مربوطه على السلك. لو الفرع قوي وحبايه واحده ولو الشجره شايله الحبايه بدون اي مشكله ما بربطهاش، انا بربط الفرع اللي بيبقى عليه ثمار كتير او تقيله وبدا ينزل من مكانه. هنتكلم على نقطه ثانيه بعد كده هي مشكله تاثير اشعه الشمس على الثمار. الصوره اللي قدامنا دي بتوضح ثمره كنت. الشمس ضربها فين؟ ضربها في المنطقه نقدر نقول النص العلوي وفي الجزء المعرض للشمس بس. لو الشمس جت يعني يوم او يومين شمس شديده بنلاقي اللون بيتحول من الاحمر او من الاخضر للون اصفر. لو الموجه استمرت لاكثر من يومين بتبدا الجزء دوت يتلف ويتحول للون اسود. في المرحله دي تعتبر الثمار دي صالحه للتسويق، يعني ممكن يبقى عندك محصول كويس جدا وبعدين تفاجئ ان موجه الحر كانت جامده جدا في اول 7 3 4 ايام زي ما حصل السنه دي بدري في حوالي 20/6 او 22/6 جت لنا موجه حاره لمده 4 ايام تقريبا. الجنب الغربي في بعض الاصناف الثمار فيها كلها تشوهت. طيب ايه الحل؟ في عده حلول. اول حاجه في بعض المواد بتترش زي ماده السيل اللي شفناها، بس دي بيبقى عليها مشكله ان اي ماده تترش على الثمره السوق المحلي ما بيقبلهاش.
فاللي ممكن يكون شغل يطلع مصدر او بيسوقها في سوبر ماركت او حاجه زي كده ممكن يستخدم بعض هذه المواد انه يرش وعلى اساس انها تتغسل بعد كده قبل ما تروح المحطه او ما تروح السوبر ماركت. لكن بالنسبه للسوق المحلي ما ينفعش انك ترش الثمره باي حاجه عليها، لازم تروح بالمبوره اللي عليها زي ما هي. طيب فكرنا في فكره من حوالي 8-9 سنين. شفنا الفكره معموله في جنوب افريقيا، وهي ان هم بيعملوا غطا من البلاستيك على شكل مربع ومشقوق من النص بيخش في العين ويبقى زي الغطا على الحبايه. لما جينا ننفذ الفكره دي هنا في مصر 2002 لقينا انها مكلفه جدا. تاني حاجه الاولاد اللي في المزرعه او التاجر بياخدهم وهو ماشي، فبتضطر ان انت تشتري كل سنه كميه كبيره ومكلفه. ففكرنا في عده افكار، وصلنا في الاخر للموضوع اللي ما بيكلفش حاجه، وهي ورق زي ورق الكتب او ورق الملزمات بيتقطع وبيتلف على شكل قمع او حاجه زي كده بيغطي نص الحبايه اللي فوق بس. بعض المزارع بتغطي الحبايه بالكامل. انا ليا اعتراض على هذه النقطه، ان الحبايه بتتغطى بالكامل ما بتلونش. والتلوين هو الاساس في تسويق اي صنف. يعني لو نزل كيت على سبيل المثال او كنت او اي صنف حبايه خضراء وحبايه ثانيه ليها لون، الحبايه اللي فيها لون هتتباع بسعر على الاقل 1500 2000 جنيه في الطن، وهتتباع الاول الثاني تتركن في الاخر. فنقطه التلوين والالوان في الثمار، النقطه دي لازم الكل اللي بيزرع عنها بالذات اصناف اجنبيه وبالذات بتوع الكيت لازم يفكر من دلوقتي ازاي هيقدر ان هو يشتغل انه يبقى عنده كيت ملون، كيت لون وردي. الكيت الاخضر في السنين اللي جايه غالبا هيبقى فيه مشكله يعني في التسويق. الكيت بيكتر، الثمار لازم تكون بشكل مميز والوان مميزه. الثمار المشوهه او اللي فيها مشاكل هيبقى فيه مشكله في التسويق. فيبقى اللي بيزرع كيت لازم يشتغل على انه هو يشتغل بطريقه معينه يبقى عنده الوان في الكيت، ما يبقاش الكيت بتاعه اخضر. الكيت بالمناسبه الاخضر ده سوق تسميد او برنامج مش مظبوط ومعاملات خاطئه، لكن هو الكيت اساسا المفروض انه يبقى له لون وردي او خد، والحبايه لو يعني في كامل صحتها بتبقى لونها كلها وردي. الشجره اللي قدامنا دي صنف نعومي. الشجره دي عمرها 5 سنين بعد الزراعه. بالمناسبه الصنف دوت انتاجيته عاليه جدا، وبيظهر 3 مرات في السنه. بيظهر في مارس وبيرجع يظهر تاني في شهر 7 وفي شهر 9. تزهير مارس هو الاساس وهو ده المحصول الاساسي. ده ثماره بتطلع بالنسبه للطريق اسكندريه الصحراوي او منطقه الجيزه بيطلع في اغسطس وسبتمبر. تزهير 7 في الجو المكشوف ما بيعديش منه حاجه لان الشمس بتكون شديده، غالبا الحب ده بيطلع فاضي. تزهير 9 بيكمل منه ثمار بيبقى تقريبا ربع محصول، وده بيطلع في شهر فبراير ومارس. الحبايه بيكون اصغر حجما في حدود 400-500 جرام، واللون بيكون داكن اكتر. الصنف اللي قدامنا ده كيت، وده كيت هنا في مصر. الاعداد اللي قدامنا دي الشجره دي ما تقلش عن 70 كيلو. لان هنشوف بعد كده صور من جنوب افريقيا طبعا انتاج عالي جدا. يعني جنوب افريقيا انا كنت هناك اخر زياره في 2008 كان في بعض المزارع وصلت حوالي 28 و30 طن في الفدان باذن الله. شاي ده موجود حضرتك لو تحب تشوف الصور دي الاف الصور لكن اللي قدام حضرتك ده كيت هنا في مصر. ده شجره عمرها حوالي 7 سنين. واضح طبعا في الصوره كم الانتاج اللي موجود على الشجره. مرتبط بالتسميه ده. نقطه ثانيه نلاحظ ان اللون هنا مش اخضر غامق، نلاحظ ان الثمار دي لسه ما استوتش بس اللون بدا يتحول شويه للورد مش اخضر غامق. دي صوره في جنوب افريقيا لمزرعه فيها حوالي 28 طن في الفدان. مسافات الزراعه 1.5 5. ممكن اعمل مداخله حضرتك؟ انا كده تقريبا خلصت. تمام. لو في اي حد عنده اي سؤال وزن الثمره هو حضرتك ثانيه. طب معلش سؤال عشان وزن الثمره مال وزن الثمره بيبقى كام؟ من كام لكام؟ في صنف ايه؟ في صنف الكيت. صنف الكيت بيديك اوزان ثقيله في حالتين، وهو لسه في اول بشايره بيبقى لسه العود في اول طرح ممكن يديك اوزان كبيره ممكن توصل 1.5 كيلو او اكثر، وده غير مفضل في السوق المحلي بالنسبه للتسويق. وممكن يديك اوزان كبيره برضه في نفس الاوزان لو شجره في سنه الشجر مش طالع كويس وعليه مثلا 7 8 10 حبات بالكثير فمش هيبقى فيه غير، فهيديك اوزان برضه فوق الكيلو. تسويقيا الاوزان اللي هي في حدود من 600 ل 750 جرام هي دي السوق المحلي هو ده اعلى سعر. بالنسبه للتصدير تحتاج اوزان اقل من كده شويه حوالي 100 او 150 جرام. فالاوزان الكبيره مش مرغوبه. بجانب ان بيظهر فيها مشاكل، ممكن تلاقي جزء منها مستوي تحت قاع الحبايه، ممكن تلاقيه بدا يستوي قبل الجزء اللي عمله في الثمره، وممكن